مثلا مرحبا بكم نهار جديد وصفه جديده. انا هاد الوصفه جات غير هكاك، جيت باغا ندير الغداء قلت علاش لا ما نتقاسمش معكم الوصفه ديال اليوم. بونجور ا توتي ا توس، جيسبر كو فوزالي بيان. الوغ اجوردي جو بريباري مون روبا مون ديجوني نورمال. جيت ان تران دو ريفليجير كيس كو جو في كوزيني ا ميز انفون اجوردي. دو كو جو مي سوي دي الي سا فا ايتر دي ايل دو بولي افيك دي بوم دو تير، سي ان بلا كو تو لو موند مانج دون لا فامي. دو كو جو مي سوي دي بوركوا با جو نو لو بارتاج با افيك vous. Alors si vous voulez rester avec moi, il n'y a pas de souci, avec un grand plaisir. On passe tout de suite aux ingrédients. Alors moi je m'avais comme lion pris une délire dans la liste de la ja quand je fais un délire je m'en dis une délire belle ya un des patata ou un des genoux à te dire déjà je me crée mon slim crié dès que je t'en fais quand tu me congèles à home que tu as dit je me demande à dire home les hommes leur dents. كلشي كيكلهم في الدار عزاز عليهم، وعلاش لا ما نتقاسمش معكم هاد الوجبه هادي السريعه اللي كتوجد فيت في بيت في الوجبه ديال الحصله. هي هادي دونك غادي ندوز معكم دابا المقادير ديال هاد المقادير. ما فيهاش بزاف ديال الحوايج، هي فيها لي زيبيس باش ما عطرتو هذاك الدجاج باش ما كيجي روعه. خلاص انا دوماج ما عنديش لا صوص صويا كيجي معها زوين، ولكن هاني كنقولها لكم من الاول الا بغيتو تديروا هاد الوصفه هادي جيبوا لا صوص صويا عافاكم باش تجيكم واعره. فوالا الوغ لي زانغريديون جو افوار بيزوان دو جي واحد نص كيلو ديال البطاطا، دومي كيلو دو بوم دو تير مويان صافي. عندي هنايا على حساب افراد العائله سولون فوتر سولون لو نومبر دو لا فامي باردون فوزيت كومبيان. فوالا un oignon, une grosse oignon comme ça que je vais couper après en lamelles. Je vais avoir besoin aussi. Là j'ai 1,5 kg de zèle de poulet que j'ai coupé en deux. Moi je n'ai pas de dièse, je vais couper comme à la juge. Je n'ai pas de con hakda. Je n'ai pas de con hakda. Ça fait. يا ربي هكا وانا قطعتهم على جوج باش يجيو على هذا الشكل هذا. الا باغي كتعقلوا لا فيديو ديال البايلا راني قلت لكم ديجا راني وجدت جنيوحات ديال الدجاج اللي رقدتهم من قبل. جوستومون اليوم غادي نرقد معكم هاد الجنيوحات باش تجيكم. سمحوا لي كان صداع مي حليت شرجم. غادي نرقد معكم هاد الجنيوحات هادو باش تشوفوا المقادير اللي استعملت فيهم. فوالا سي فو رابلي بيان جي ديجا في اون فيديو لا فيديو دو لا بايلا جو فوزي مونتري دي زيل دو بولي ماريني دوكو لا سي لي ميم بال جو في لي ماريني دوفون فو كوم سا فو سافي دو كوا جو بارل. ها هما كاينين هنايا غندوزيهم من بعد. اول حاجه غادي نديرها اولا غادي ندير معكم بعدا العطريه لي زيبيس. عندي هنايا قزبور معدنوس بيرسيل ايكوريوندر شويه شويه هكذا قياس واحد المعلقه كبيره من الكردون حتى مازال ما مكردينش. عندي هنايا نص سيترون نص حامضه سمحوا لي لا موتي دون سيترون كو جو بريسي ابري. الخرقوم كارتوما اون بيتيت كويير دو ا كافي فوالا بابريكا ولا بيمون دو ولا تحميره معلقه كبيره اون غوس كويير جنجمبر ولا سكينجبير ولا الزنجبيل معلقه كبيره حتى هو اون غوس كويير اوسي بوافر البزار لو سيل ملحه معلقه صغيره لو سيل سون لو غو بتيت كويير اي لو سيل الملح على حسب الذوق معلقه كبيره ديال لا موطار انديسبونسابل في هاد لا روسيت اون غوس كويير دو موطارد اوسي لا مونت سيشي نعناع مجفف كيجي روعه بتيت كويير une grande cuillère de beurre معلقه كبيره ديال الزبده une cuillère de tomate concentrée معلقه ديال مطيشه مصبره معلبه لي زونيون سيشي كنستعملهم بزاف راه قربوا ديجا يكملوا هادو البصله مجففه بازيليك اي لي زيرب دو بروفونس الحبق والاعشاب منسمه اللي فيهم ديجا لو تان لداخل فيهم الزعتر في الداخل. Voilà, il y a déjà le thym intégré dans les herbes de Provence. Du coup, voilà, je n'ajoute pas. Okay. Pour les gens qui me connaissent très bien, moi, j'utilise le thym dans tout et n'importe quoi. Il y a un verre d'eau. La marinade, on va la faire avec de l'eau au début. Malqa, qu'est-ce qu'il y a le main? La trière, on dira, bel main, fil awel. Allez, on attaque la recette. Yallah, bismillah, ala barakatillah, nibda ma'akoum, ana liyoum, arani... وتاكي نبدا معكم هاد لا روسيت. ما غاديش نقطع الفيديو غادي يجي تلقائي هاد المره ما غاديش ندير لا مونتاج لا والو ما خشاي شويه ديال الموسيقى ايتو فوالا. الوغ غادي نبدا غادي ندير نهز واحد المعلقه
ما كنتش كاع انا معولة نسجل، قلت فازي ما كاينلاش. ابري قلت علاش لا ويلي. الوغ اون كويير دو بوافر لو سي سولون لو غو جو ميت دو بتيت كويير. Faut savoir que la marinade, la seule chose qui sera marinée, c'est le poulet. Les pommes de terre, je les laisse comme ça. Restez avec moi jusqu'à la fin de la vidéo, vous allez voir pourquoi. La menthe séchée. Oh là là. Moutarde, ouais, l'imchette. La moutarde, mais pas dire la moutarde. La sauce tomate. Pas d'une douzaine des épices. Une petite cuillère curcuma, deux petites cuillères de piment doux. Vous pouvez utiliser aussi le piment fourré, fort. Le piment fort aussi, oui. Ok, j'ai le haro zouk la ana ghadi ntafirir bzaf fhad smitou hentach kima tanqoulou drari sghar. Et le gingembre. Men ba3d ghadi n3assar هاد نص حامضة منعصرتهاش في الأول كيما قلتلكم راه مكنتش نعصر هاد نص حامضة. هاكدا كتعاون نقلبها وغادي نزيدوها هنايا لو جو دو لا مواتي دان سيترون. شوف واش كلشي باين. فوالا les oignons séchés. واحد قياس كلشي هادشي اللي بقى معلقه كبيره نورمالمون une grosse cuillère و les herbes de Provence واحد معلقه صغيره حتى هي et le basilic vraiment le basilic allez n'hésitez pas ديروا معلقه كبيره ديال البازيليك. وغادي نقطع القزبر والمعدنوس هلا j'ai coupé mon coriandre et persil fraîche. Reste savoir une des fraîches, c'est normal qu'on vient de congeler. On a quand même pas encore congelé. Les mains de chlouart, c'est un peu d'air. Rien, le bec qui a le marché, comme je disais, mais j'ai le chaudra fraîche. Le chaudra tria. Voilà. Et je rajoute tout. Là. صافي هاد لي بقيت محتاجاها نحيدها. ايوا نقيو شويه الحالة هانتوما فوالا. واحد يخدم في النقا نحيد هاد الخاتم لانني غادي نزيد الماء هاد ماجوتلو اي جو في تو ميلونجي. هانتوما كنخلط كلشي غير هادي تحت الارض كنخلط مزيان حتى كتدخل هذيك العطريه في هذيك الدجاج مزيان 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 مزيان. نسيت واحد الحاجه مهمه. شوفوا دابا اللي فكرتها لا جي اوبلي ان انغريديون انديسبونسابل اوسي سي دو لاي. لا لا نسيت الثومه. شوفوا اوغوزمون غادي نزيدو معلقه صغيره ديال الثومه. جاجوت اون بوتي كويير دو لاي سيشي. هاهو الا عندكم طري استعملوا الطري، ما عندكمش ديروا بهالي لا يسيشي هكذا. هذا راه هذا اللي ناشف راه الحده ديالو كتكون ناقصه على هذاك الطري. يعني الا درت هكا معلقه صغيره زعما ما تخلعوا راه ما كيعطيش مذاق مذاق بزاف مذاق مجهد كتكون مشى للمذاق ديالو. والله علمتي تيخلطوه مع شي حاجه. المهم ما فيش المذاق ديال الثومه بزاف. فوالا une petite cuillère d'ail séché à ne pas oublier s'il vous plaît. Voilà c'est bon. Là voilà tout est bien mariné. Je vais la mettre de côté et je vais passer à préparer les pommes de terre. Allez nos jeux de patata. Yalla. Nous retard la vidéo la blanche. T'as nos jeux. On a besoin de. On a marqué je garde des lives. Bah là que ندير معكم ان لايف تشوفوا كلشي على الواقع.
Là, on va passer tout de suite à préparer. Je vais déjà les laver, je vais les éplucher, je vais les couper en quartier comme des formes de potatoes et les oignons aussi. On te la comme une belle. Yalla. Je m'entourage avec mon vidéo. دابا من بعد ما ساليت البطاطا قطعتها هكذا قلت لكم بحال دي بوتيتوس ويلي بوتيتوس هكذا راه جي فيني دي كوبي مي بوم دو تير جي لي لافي رانسي جي انلفي تو لا ميدون جي لي مي سور دي بابي اي سوي تو بور ابسوربي ليكستري دو دو فوالا درتهم فوق الورق المطبخ باش يتشربوا هذاك الماء مزيان راني غسلتهم حيت منهم كاع ديك لا ميدون ديالهم باش ما يجيوناش معجنين في الفران داكا البصله ها هي قطعتها هكذا شرائح البولي تاعي هو تمارينا شويه واخا دوماج نورمالمون خصو يتمارينا من يكون كيتقد من البارح نورمالمون مي سي با غري ماشي مشكل دونك جو برون كوا جو برون بلا افور بابي الومنيوم بابي كويسون هكذا انا ندير هاد الصينيه عندكم بلا تاع الزاج اللي عندكم ماشي مشكل مي حنا تبارك الله اكثر انا غادي ندير شويه كميه كثيره الوغ Je mets les pommes de terre, c'est vraiment facile, vraiment. Même un gamin de ses mains, il peut le faire. Mon fils, moi, il fait hein, direct, il n'y a pas de problème. Il dit que je vais faire ça. Je rajoute les oignons, les terres ou les oignons, bien sûr. Là, c'est les oignons, là, il y a des montages bizarres. Alors, là, il y a des jésuites, il y a des Surtout les gens, tu peux t'appeler le. Voilà, je rajoute les oignons et après je fais quoi? Je dispose mes morceaux de poulet. Voilà, tout simplement. C'est pour ça que moi je ne fais pas, je fais pas d'assaisonnement aux pommes de terre parce que la marinade qu'on a mis au poulet et les épices qu'on a mis au poulet, ils vont tous couler sur la pomme de terre. Du coup, voilà, ça ne sert à rien de... d'assaisonner les pommes de terre. هذاك هذا الدجاج اللي رقدنا راه غادي تطلق الماء ديالو مزيان وغيطلق لو جو ديالو فوق ديك البطاطا دونك ما كاينلاش باش يجينا التوازن في الادواق في الذوق يجيناش داك الشيء مجهد بزاف ني حار ني مالح ني والو نديرو غير هكذا وستفوم هكذا فوق من الطاوه فوق من ديك البطاطا وراه وغادي تشرب هذه البطاطا تشوف كلشي معايا النتيجه قلت لكم هذا الفيديو راه ما غاديش نقطعو غادي يجي هكذا غادي تشوفوا كل شيء هذيك البطاطا كتلبس بالعطريه وكتجي زوينه صراحه ولا نسكت شويه حيت كنهضر بزاف سمحوا لي هلا ساليت استرت هذاك الدجاج ديالي كله فوق من هذا غادي نزيد هذيك لاصوص اللي بقات لي نزيد هذيك لاصوص اللي بقات لي فوق منه بلا ما بلا والو غير هذيك لاصوص صافي راه كما قلت لكم الدجاج غادي يطلق الماء ديالو دونك ما تخافوش غير فوالا جاجوت لاصوص اي ابري كيس كي مغيست يا البور هذاك المعلقه كبيره ديال الزبده غادي نحطها فوق من هاد لي طاب فوفي كاريمون لا سوتي يا با دو سوسي فوف با ميت دو بور يا با دو بروبليم بور لي جون كي فون ريجيم فوالا ولكن هاد الزبده راه كتعطي واحد ديك التكرميله للدجاج ومذاق زوين مع البطاطا الزبده راه ديما كتواتى مع البطاطا فوالا هاد الزبده سي
grâce au beurre quand je vais obtenir le côté gratiné, croustillon des ailes de poulet. C'est bon, j'ai fini. Je couvrirai avec un papier fin, papier cuisson. Je vais bloquer l'air. On va faire comme en cuisson à la vapeur. Voilà. Et j'ajoute le film alimentaire. Voilà, le papier aluminium. Ça sera bien fermé pour bloquer tout l'air à l'intérieur. Voilà, et garder toutes les saveurs et garder. C'est pas encore fermé, c'est pas bien fermé. Le four n'est pas très préchauffé. Je vais allumer le four à 180 pendant 180, le haut et le bas, ou bien le bas et chaleur tournante, peu importe. Parce qu'après, je vais enlever tout ça pour faire gratiner mon plat. Et je vais laisser pendant 40 à 45 minutes à surveiller, bien sûr. وهذاك الدجاج حنا في الاخير الا ما تقرمش راه حنا غادي نحيدو هذا حنحيدو هذا لاكوش تاع البابي الومنيوم باش تقرم لينا من الفوق ونحطو نخليه واحد 40 دقيقه حتى 45 دقيقه وغادي نقابلو ونتلاقاو من بعد. يلا اتوت سويت. هذوك الجنيحات ديالي ها هما طابو من بعد ما دازت 45 دقيقه. البطاطا هي طيبه, تحيدت لها غير داك البابي الومنيوم صافي باش تحمرات شي شويه من الفوق وصافي. كنخدمهم بحال هكا دابا راه واجدين, غادي نقدمهم لكم بحال هكا. اي فوالا, ابري 45 مينوت دو كويسون جونلفي لو بابي كويسون بابي الومنيوم دوسي بوغ افوار ان كوتي غراتيني كوم سا. راه مزيان جو طايبين, سي كوي صراحه كيجيو سخون طايبين صراحه, كيجيو فنين هاد الرجيلات. ها ولي جنيوحات فوالا. غادي نسابي لكم واحد شويه, نسابي واحد شويه, نقدم لكم شويه. جو فو بريزونتي ان بتي بو. حتى عجبني واحد الدجاج, هذيك البصلاطه هي طايبه صراحه, كل شيء طايب. وانا شخصيا تيبان لي هاد الغديوه دغيا كطيب, دغيا كتوجد كتجمعي كل شيء وتحطي في سميتو طبق ديال التقديم. فوالا, كلشي واجد. Voilà, vous avez vu, je vous ai dit faut pas assaisonner les pommes de terre. Là, elles sont bien assaisonnées. Le patata wel, كلشي طيب صراحة. وي فوالا, بالصحة والراحة. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبتكم وتقاسمت معكم الغدا ديالي. جيسبيغ كو لو بلا دوجوردي il vous a plu et voilà, j'ai partagé avec vous mon repas d'aujourd'hui. Je vous souhaite une agréable journée et je vous dis merci beaucoup et à très vite. Au revoir. Allez, salam alaikum.